السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة دروس لا فيتوباثولوجي. دونك هذه الحلقة الثالثة في هذا الموديل، يعني من بعد ما درنا لانتروديكسيون ليستوريك غادي ندخلو للديتاي ديال الكور. داكور، دونك نبداو. دونك في هذا الموديل يعني غالبا لي كيستيون اللي خاص ليتيديون يعرفهم ولا داكشي اللي خاص ليتيديون يعرفو في هذا الموديل هما كالتالي. اولا عندنا كو سينيفي لا فيتوباثولوجي، يعني شنو هو المعنى ديال لا فيتوباثولوجي، اش كتعني. ثانيا عندنا كيل سون لي زوبجيكتيف اي سي شامب داكسيون اي سون امبورطون، يعني شنو هما الاهداف ديال هاد لا فيتوباثولوجي، المجالات التطبيق ديالها ولا الاهميه ديالها. كيسيون الثالثه عندنا كيل سون لي كوز دو مالادي دي بلونت، يعني شنو هما الاسباب ديال لي مالادي، شنو اللي كيسبب لينا في لي مالادي دي بلونت. عندنا كيستيون 4 كومون اون بو كلاسيفي لي مالادي، يعني لا كلاسيفيكاسيون دو مالادي، الترتيب ديالهم. كيستيون 5 كومون لي زاجون باثوجين افيكت لي بلونت، يعني شنو هما الطرق اللي كيديروا هاد لي زاجون باثوجين باش يافيكتيو لا بلونت. كيستيون 7 لا تيرمينولوجي اسوسيي او باثوجين ولا باثولوجي بيوتيك، يعني خاصنا كاع نعرفوا هاد التيرمينولوجي ولا المصطلحات اللي متعلقه بهاد لا فيتوباثولوجي. Donc, que signifie la phytopathologie? La phytopathologie est une division des sciences agronomiques, biologiques ou botaniques qui consiste à l'étude. يعني هاد la phytopathologie هو مجموعة من العلوم سواء agronomique, biologique, botanique. الهدف ديالها هو دراسة دي كوز دي باثولوجي فيجيتال، يعني الأسباب ديال الأمراض النبات، دي ديكا اي دي بيرت، يعني الأضرار والخسائر، اي دي ميثود دو كونترول دو مالادي، يعني طرق تنظيم وتسيير هاد لي مالادي. دوزيامون عندنا لي زوبجيكتيف دو لا فيتوباثولوجي. اولا عندنا ليتود دو لوريجين اي لا كوز، يعني دراسة الاصل والسبب. ليتود دي زاجون فيفون اي نون فيفون، يعني المسببات سواء الحية او الغير حية. اي زوتر كوز دي مالادي انفيكسيو او نون انفيكسيو. لي مالادي انفيكسيو يعني هادوك اللي ممكن انهم ينتقلوا من البلونت للبلونت. لي مالادي نون انفيكسيوز هما لي مالادي اللي ما كينتقلوش، يعني الا صابوا واحد البلونت كيبقاو فيها، ما يمكنش ينتقل لوطخ بلونت. بور لي بلونت وهذا يعني بروميير اوبجيكتيف كيتسمى لي سيولوجي. ثانيا ليتود دي ميكانيزم دو ديفلوبمون باثولوجيك، لي بروسيسوس دو لانفيكسيون اي لا كولونيزاسيون دو لوت بار لو باثوجين، يعني دراسة الميكانيزمات او طرق ديال ديفلوبمون دو باثولوجيك، يعني طرق الديفلوبمون ديال هاد لا مالادي، كاع هادوك لي بروسيسوس دو لانفيكسيون لا كولونيزاسيون دو لوت، يعني الطرق ديال كيفاش كيصيب هاد لا مالادي لا بلونت كيفاش كيستعمرها. سيت فاز كومبروند لانتراكسيون كومبلكس اوت باثوجين، يعني لا باثوجينيز، هاد المرحله يعني كتضمن واحد العلاقه معقده بين لوت والباثوجين، خصوصا او نيفو ديال لي جين، او نيفو سيلولير اي دي جين. ثالثا عندنا ليتود دو لانتراكسيون اونتر لاجون كوزال اي لا بلونت، يعني دراسة العلاقة بين داك المسبب و لا بلونت افيك لي كونديسيون انفيرونمونتال، يعني هنايا كيدخلوا هاد لي كونديسيون انفيرونمونتال بحال يعني لا تمبيراتور، لوميديتي اكسيتيرا. جينيرالمون او نيفو دو لا بوبولاسيون، يعني هاد ليبيديميولوجي كيتدرس على يعني الساكنة، واحد الساكنة ديال لي بلونت كيطبق عليه هاد l'objectif. رابعا عندنا le développement des systèmes de gestion de la maladie et la réduction des pertes causées sur le terrain et après le récolte، يعني الكونترول والجيستيون، يعني كيفاش نديفلوبيو واحد السيستيم ديال التسيير ديال هاد لي مالادي، يعني كيفاش يمكن نقصو من الأضرار سواء في لو تيران، يعني في الحقل ولا ابخي لا ريكولت، يعني من بعد الجني والحصاد. ثالثا كو سينيفي لا سونتي فيجيتال، يعني شنو هو المفهوم ديال لا سونتي فيجيتال، يعني الا بغينا نعرفوا واحد لا بلونط واش مالادي ولا سين، خاصنا بعدا نعرفوا شنو هي لا بلونط اللي هي نورمال. عندنا اون بلونط سين سي اون بلونط كي لا كاباسيتي ا رياليزي دي فونكسيون فيزيولوجيك نورمال، يعني واحد البلونط اللي هي سليمه هي اللي تتكون عندها القدره باش دير كاع دوك لي فونكسيون فيزيولوجيك ديالها à un niveau acceptable، يعني بواحد المستوى مقبول، et compatible avec le potentiel génétique، موافق مع الإمكانيات
الجينية أو الوراثية ديال لا بلونت. لي فونكسيون فيزيولوجيك نورمال كونسيرن يعني هاد لي فونكسيون هما سوا لا ديفيزيون سيلولير يعني لا بلونت إلا كدير لا ديفيزيون سيلولير ديفيرونسياسيون اي ديفلوبمون l'absorption de l'eau et des minéraux de sol et translocation يعني خاص دير الامتصاص وداك اللو خاص ينتقل من لي غاسين لو زوطخ اورغان. هنا لا فوتوسانتيز دي ترانسلوكاسيون دو ميتابوليزم سينتيتيزي يعني خاص البلونت دير لا فوتوسانتيز وداك لا ماتيير اورغانيك اللي كتجينا من لا فوتوسانتيز خاص تنتقل في لي زوطخ اورغان ديال لا بلونت. utilisation et stockage du métabolisme synthétisé يعني هادوك لي ميتابوليزم اللي دارت لا بلونت خاص دير ليها لوتيليزاسيون تستعملها. عندنا الميتابوليزم دي ميتابوليت اي دي سانتيتاز خاص دير ليها الميتابوليزم. لا ريبرودكسيون خاص البلونت دير لا ريبرودكسيون. واخيرا عندنا ستوكاج دي ريزيرف بور لا موفيز سيزون و لا يعني خاص دير ستوكاج تخزن واحد المادة العضوية ديالها باش لي موفيز سيزون يعني دوك اللي بحال قلتي دوك الفصول اللي تيكون فيها الجفاف. À retenir la phytopathologie et la science, c'est-à-dire de connaître et de comprendre la nature de la maladie et l'art de diagnostiquer et contrôler les maladies. يعني لا فيتوباثولوجي هو واحد الفن ديال الدياغنوستيك و الكونترول ديال لي مالادي دي بلونت. رابعا وصلنا لو كونسيبت دو مالادي فيجيتال يعني شنو هو لا مالادي فيجيتال. عندنا une plante est saine ou normale quand elle peut exercer ses fonctions physiologiques au meilleur de son potentiel génétique et toute déviation égale la maladie. يعني واحد لا بلونت كتكون سليمة أو طبيعية هي ديك البلونت اللي عندها القدرة باش دير كاع لي فونكسيون فيزيولوجيك ديالها بأحسن طريقة وأي انحراف يعني أي انحراف من هاد لي فونكسيون كيساوي لا مالادي. قالك هنا لي تيب دي cellules et des tissus qui devient affecté détermine le type de la fonction physiologique qui sera perturbée. يعني النوع ديال الخلايا أو الأنسجة اللي كتمرض ولا كتوقع عليها لا مالادي هي اللي كتحدد النوع ديال الفونكسيون فيزيولوجيك اي الوظيفه الفيزيولوجيه اللي هي متضرره. باغ اكزومبل عندنا l'infection des racines peut provoquer la pourriture des racines يعني الا تضروا لي راسين هذوك لي راسين ما يمكنش ليهم مازال يديروا l'absorption de l'eau et la nutrition ou la nutriments de sol. عندنا l'infection des vaisseaux du xylème interfère avec la translocation de l'eau et des minéraux à l'ensemble de la plante. يعني لا مرض لينا الوكزيليم يعني ديك المادة اللي كتجينا من الغسيل ما يمكنش ليها تطلع لي زوطخ اورغان بحال لا فوي ولا لا فلور. l'infection du feuillage tache foliaire ولا لي تاش لي غويل لي موزيزور لي موزايك يعني لا تضربوا لينا لي فوي بحال لي تاش فوليير دوك البقع اللي تيكونوا في لي فوي لو غويل الموازيزور بحال العفن ديال اللي كيديروا لي شامبينيون في لي فوي اولا الموزايك اللي هو بحال قلتي تزركوش اللي كيديروا لي فيروس اكسيتيرا انترفير افيك لا فوتوسانتيز يعني الا ضربوا لا فوي دوك لي فوي ما تيقدروش مازال يديروا لا فوتوسانتيز. دونك selon Stackman et Harar 1957 une maladie est définie comme un trouble physiologique ou une anomalie structurelle qui est nuisible pour la plante ou sa partie ou son produit qui réduit la valeur économique de la plante. يعني selon هاد جوج ديال العلماء عطاونا واحد définition précise ديال la maladie d'une plante ou bien la maladie végétale. هو une maladie est définie comme un trouble physiologique يعني واحد اضطراب فيزيولوجي او لا واحد anomalie بنيوي يعني في الستركتور ديالها كي نويزيبل بور لا بلونت يعني هو كيضر لا بلونت او لا واحد الجزء من لا بلونت او لا البرودوي ديال لا بلونت يعني المنتجات ديال لا بلونت بحال لي فروي كي ريدوي لا فالور ايكونوميك دو لا بلونت وكينقص لينا من القيمه الاقتصاديه ديال لا بلونت. باغ اكزومبل عندنا لا بوريتور مول البايود لو فو. اخيرا عندنا لا مالادي بو تيتر ديفيني comme le résultat d'une interaction entre l'hôte, l'agent pathogène et l'environnement. يعني واحد المرض هو نتيجة ديال واحد علاقة بين
لوط يعني لا بلونت و لاجون باثوجين و لونفيرونمون، يعني هاد الثلاثه خاصهم يتجمعوا باش يكون عندنا واحد لا مناضي. يعني في الحصه الجايه ان شاء الله غنكملوا وندخلوا في هاد لو تريونغل دو لا مالادي اكزاكتومون. شكرا لكم، والى عجبكم الفيديو ديروا جيم حفزونا باش نكملوا لكم هاد الكور ان شاء الله.